قارب بداخله عشرات الهاربين من ظروف صعبة في لبنان. هنا بدأت رحلة الموت على قارب كان على متنه شباب ونساء وأطفال، معظمهم من الجنسية اللبنانية والسورية والفلسطينية، هاربين من وضع اقتصادي ومعيشي صعب في لبنان. وبعد 4 أشهر على غرق زورق الموت، وصلت الغواصة المنتظرة لانتشال ضحايا زورق الموت. واللواء السابق أشرف ريفي يوضح سبب وصولها المتأخر. حكما نحن الاهالي بيعنوا لنا شيء، المدينه بتعني لنا شيء، شهدائنا بيعنوا لنا شيء. تصورت انه شو ممكن ينعمل بهالحاله هاي؟ هل نترك الامر على غاربه ولا بنعمل شيء معين؟ الحقيقه اعترضتنا عقبات، حتى اذا كابتن الغواص بيقول انا قايم بعده مهمات انسانيه بالعالم تماما، لم يعترضني عقبات كما اعترضتني بهالمهمه هي. بعدين عرفنا انه واقع لبنان الدولي بكل اسف هالقد اذا بدك الحقيقه واقع منه ايجابي ابدا نهائيا. شركه التأمين كان بدها شروط خاصه لتوافق تأمن عليها. الجيش عطاهم مشكورا، قائد الجيش للأمانة عطاهم ضمانات انه اخر شيء على مسؤوليتي على عاتقي حمايتي عند لحظة وصولها، ما اثناء تنفيذ المهمة، وقت خروجها بحط لكم اياها على الباخرة وبرافقها لحد المياه الإقليمية، وانا بكون مسؤول لوافقوا انه يأمنوا. اعترضنا عقبات ثانيه كذا امر حليناها عن طريق الصليب الاحمر اللبناني، عن طريق كل صداقاتنا الخارجيه والداخليه لحتى اخذت هالوقت هذا. واليوم الحمد لله بلشت نزلت الغواصه، هلا عم تنفذ مهمتها الاولى اليوم ان شاء الله. بحكي بكل موضوعيه مع الاهل بكل عقلانيه انه بعد هالفتره الزمنيه ما حدا ناطر اذا بدك الا هيكل عظمي وبقايا الجثث مبدئيه حقيقه، والاهالي حكما راضيين انه اللي بنلاقيه اكيد بنعمل لهم مدفن لايق بشهادتهم، لايق بالمدينه، لايق بالانسان عندنا مبدئيا. تستمر التحقيقات في غرق زورق الموت الأخير، وعوائل الشهداء تنتظر رؤية ما تبقى من رفات أبنائها، وتأمل جهات عديدة بأن تظهر الحقيقة كما هي، وأن لا يتم إخفاؤها كما جرت العادة في لبنان في قضايا كثيرة. قائد الجيش بالاجتماع المشترك مع طاقم الغواصة مع الممثلين عن الجمعية الأسترالية الأستراليان ريليف اللي هي غطت النفقات مبدئيا، الكل كان الكلام واضح انه اول ما توصلوا على الزورة رجاء صوروا لنا اياه على كل الزورة من كل الجوانب تماما، لانه التحقيق صار تقريبا بنهايته، ينقص فقط الكشف على الزورق لنحدد تماما كيف غرق مبدئيا. في ناس يعني حطيناهم بجهنم، عيشناهم بجهنم، كله عم يحاول يقفز من جهنم لبرا لوين الله اعلم. مشان هيك اليوم بالوقت الحاضر اسف اني اقول لك انه الطبقه السياسيه الحاليه اخر اذا بدك ممكن نعتبرها انه هول رجال الدوله، هول رجالات مافيات. انا برايي سرقوا العالم، سرقوا امل الناس، مشان هيك افقدوا الامل للناس، الناس عم تبحث عن امل مع مخاطره كبرى. اذا ما عالجنا السبب الأساسي لهذه الظاهرة أنا بريد سيبقى حكما في محاولة الهروب. إذن أمام الوضع الاقتصادي والمعيشي الصعب، من المتوقع ارتفاع نسبة الهجرة غير الشرعية، والذين يريدون الهروب من واقعهم المرير في لبنان لا يعلمون مصيرهم، ربما يحالفهم الحظ وربما يعودون إليها جثثا هامدة في البحر.